والله نرى قصصا مبكية وأحوالا محزنة. ترى الأب يختلف مع أولاده على تركة أمهم، وترى الأخوة يختلفون فيما بينهم، والأدهى من هذا وأمر أن المبالغ أحيانا قليلة. والله ما تسوى النزاع وما تسوى الخلاف وما تسوى الدخول في هذه الشحناء، بل هي مجرد دخول الشيطان فيما بينهم. يعني الموضوع ما يسوى هذا النزاع كله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل الحديث وقبل الدخول في قسمة أي تركة لابد أن ينظر إلى أن هذا المال هو وسيلة وليس غاية. وللأسف إذا انتقل المال من كونه رحمة وسببا للألفة إلى نقمة وسببا للتفرقة والشحناء والتدابر والتباغض، أصبح هذا المال من الوبال على صاحبه. للأسف نرى من المواقف المبكية والمحزنة فيما يكون بين الإخوة وبين أصحاب الرحم الواحدة وبين الوالد وولده والأم وولدها من التفرق والقطيعة بسبب هذه اللعاعة، بسبب التركات وبسبب الإرث الموروث من هذا الوالد أو المورث أيا كان. فتجد الإخوة تحصل بينهم القطيعة وتحصل بينهم الشحناء والبغضاء، ويستغل الشيطان هذا المال للدخول فيما بين الإخوان، في الإفساد بينهم، في إغار الصدور، في بث الظنون الفاسدة والسيئة، توهينا لهذه العلاقة وتسبيبا للنزاع والخلاف والشقاق فيما بينهم. يا أخي الكريم ويا أختي الكريمة، لابد أن تتذكر أن هذا المال هو مال ساقه الله إليك، وأن هذا المال قد كد فيه غيرك، وأن هذا المال ليس هو قوام حياتك، بل الحياة تقوم على هذه الصلة وعلى هذه الرحم وعلى هذه القرابة. فإياك أن تنظر إلى هذا المال نظرة أولية وتترك القصد من هذا المال وتترك الأصول العظيمة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أراد أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. نقطع الرحم لأجل المال؟ إذا كان واصل الرحم يبسط له في الرزق ويزاد له في العمر، كيف بمن يقطع الرحم؟ هذا من أكبر أسباب محق البركات. لذلك أوصيكم أيها الأحبة بأن نعتبر بمن سبق أنهم ودعوا هذا المال وتركوه، وما تركوه لنختلف فيه، وإنما لنجتمع ونتواصى ونعتضد. أسأل الله يجعلنا وإياكم من الموفقين المباركين، وأن يجمع قلوبنا مع أحبتنا وإخواننا وأهلنا، وأن لا يفرقنا، وأن لا يجعل المال سببا للفرقة والشحناء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.